كوكو تو الموند. اليوم البنات غادي نشوفوا، خليكم معنا باش نشوفوا المقادير ديال كاشير منزلي سهل بزاف وما فيهش بزاف ديال المكونات وحتى ديال لي زيتاب. داكشي علاش خليكم معنا باش تشوفوا المقادير. عندنا ما يعادل كاس ديال الروز كلاصي مسلوقه في الزيت والماء مزيان حتى طلقات لينا وهشاشت. عندنا 4 المعالق ديال السميد رقيقه البنات. عندنا 3 ديال البيضات متوسطين الحجم ولا كبار ما يكونوش صغار. عندنا معلقه صغيره ديال الهريسه ودامه ديال البنه وشويه ديال الفلفل الاسود. كيبقى الهريسه اختياري، الا بغيتو حار تقدروا تضيفوا اكثر. كما كتشوفوا البنات كيجي منكه وزوين. عندنا الزيتون مقطع كتبقى حتى هي كميه كتبقى على حسابكم. عندنا 4 ديال القطع ديال الفرماج، غنقول لكم 4 باش يجينا منكه يجي لذيذ. غادي ندير بودغ ديال فخوي دماغ كيتباعوا البنات عند العطار. عندنا تومه بودغ ونص كاس ديال الزيت. بالنسبه للقالب اللي غنحتاجو اولا المول فما غنحتاجوش، غنحتاجو غير السلوفان وغنحتاجو الالومنيوم باش نقادو الكاشير ديالنا ونشكلوه كيما حنا بغينا في الحجم اللي بغينا. وما نساوش ملون الغذاء. هنا البنات غادي نحط الروز اللي قلنا سبق لي وقلت لكم مسلوق مزيان بشويه ديال الزيت وبيان سور الماء. كما كتشوفوا غادي نحط اول مكون وغادي نضيف ليهم 4 ديال القطع ديال الفرماج اللي عندنا. بالنسبه اكثر من 4 ما نقدروش نضيفوا، اقل من 4 نقدروا نحطوا غير 3، وانما اكثر من 4 لا، هكا باش نكون خليط متجانس. نزيد المكونات كامله. غادي نضيفوا نص كاس ديال الزيت، ضروري بزاف البنات، زيت نباتيه. غادي نضيفوا حتى هي المكونات باش نكملوا الخليط كله ونطحنوه. غادي نضيف 3 ديال البيضات ديالنا كما سبق لي وقلت لكم متوسطين الحجم اولا كبار، يعني ما يكونوش صغيورين، الا كانوا صغار نزيدوا 2. غادي نضيف حتى 3 ديال المعالق كبار ديال السميد رقيقه ديالي، رقيقه البنات رقيقه رقيقه. في المنكهات ديالي اللي هي دامه البنه الفلفل الاسود وشويه الهريسه. الهريسه ضروريه البنات، الا درتوها قليله ما كتعطيش لوغو حار، كتبنن كتنكه. غادي نضيف حتى تومه بودغ. تومه بودغ ما غاديش نكثروا بزاف باش يجينا النكهه ما تجيش قويه، ولا لاحظتوا حتى التوابل ما كثرتش بزاف باش ما يجيش متبل، بغينا يكون لوغو ديالو سكري قريب من الكاشير العادي باش حتى في الماكله يجينا طبيعي. وهنا غادي نضيف البودر ديال الكروفيت. بالنسبه للمستخلصات فواكه البحر فكتبقى اختياريه، انا كانوا عندي استعملتهم كيلذذوا كيزيدوا ينكهوا ليا. بعد ما ضفت المكونات كامله انا كنطحن فيها بشويه بشويه حتى تجانس وتنيل ليا كامله. ضفت الملون الغذائي وغادي نستمر في الطحن ديال الخليط ديالي. تقدروا تستعملوا حتى الطحان الكهربائي داك الكاس، يعني كيبقى اختياري فين بغيتوا تطحنوه ماشي مشكل. هنا البنات بعد ما طحنته مزيان غادي نضيف ليه الزيتون. الزيتون كتبقى الكميه اختياريه، انا كنفضل ما يكونش زيتون كتير باش ما يطلقش ليا الماء ويجيني مجموع اكثر، وميم طون ما يجيش قوي وباين كتير في داك الكاشير ديالنا. غادي نحرك المكونات كامله حتى يدخل ليا داك الزيتون ديالي في الخليط. كنفضل يجيني هكاك عشوائي، يعني قطعه فيها قطعه ما فيهاش، احسن ما انه يجي مستف بحال الماشين. البنات بعد ما فرشت البلاستيك الغذائي كنحط المكونات ديالي، كنحط كونتيتي على حسب الغلط اللي بغيت انا ديال هذا. نكسكاس ما عنديش فورمه كبيره، راه غادي نحاول ندير واحد موين واحد صغير غير في العرض. الطول غادي يكون ديالهم يعني نورمال، الطول ديال المرتديله العاديه اللي كناخذو. الوغ غادي نحط المكونات وغنتج معها بطريقه سهله، وغادي نوريكم كيفاش حطيت حتى البلاستيك الغذائي. غير هنا نسيت ما صورتش، مي غادي نعاود نوريكم فيديو اللي من يعني اللقطه اللي من ورا هادي. بون هنايا البنات اللي جات كبر مني محنوني حيت خفت داك الملون يطلق ليا في يدي، قلت نبروتيجيهم شويه. كما كتشوفوا كندلويوه بحال غنجمعوا شي فنيده، كنحرك باش ما يبقاوش ليا الفراغات، كنضرب شويه هكا، نحاول ما نزيرش عليه لانه فيه السميد غادي يزيد يتنفخ. الوغ مازال مضاربه مع لي غون ديالي. غادي نجمعو مزيان من الجنيبات، ومن بعد غادي نعاود نغلفو بالالومنيوم باش يقبط لينا السخونيه ويطيب فاسيلمون. غادي نشكل واحد العقيده
في الجنيبات. غادي نحيد هذوك الزوائد اللي كيبقاو ليا بعد ما عقدت معجوبه مع ليكات كبر مني. كما كتشوفوا البنات ما زيرتوش بزاف، ها هو مازال كيبان مرخوف. هنا البنات غادي نغلفوه بالالومنيوم باش يشد لينا الحراره وباش يطيب لينا مزيان من الوسط. يعني الا كانوا هاد المكونات مزيوده عليها الدجاج اولا الكفته فغادي يكون يساعدنا الالومنيوم باش يطيب لينا دغيا دغيا. واحد النقطه مهمه البنات، الروز يكون ناشف مزيان والزيتون ناشفين مزيان، ما يكونش حس الماء كيدور مع الخليط ديالنا. انا هنا البنات غادي نوريكم اللقطه اللي زابيت وهي ديال البلاستيك الغذائي. تنحط وحده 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 حتى كيولي هذاك البلاستيك متماسك مع بعضياتو بهذه الطريقه. البنات سهله بزاف وحسن من تجيبوا مول اولا تحطوهم في كويسات. الا ما عندكمش بلاستيك غذائي تقدروا تعوضوهم بكويسات تحطوهم في الكسكاس باش يطيب. كما كتشوفوا البنات كيولي يتهز فاسيلمون. قلبته غير باش ما ناخذوش على عرضه لانه ما نديروش طويل، خديته على العرض القليل. راه غادي نحط الخليط اللي بقى ليا كامل البنات بالوسط هنا كما كتشوفوا، وغادي نبدا تنجمع هكا. انا مضاربه مازال مع لي غون ديالي، غنبدا تنجمع ونتلويه عادي بحال كنلويه غير ما تنزيرش باش ملي تنفخ ما تيطرطقش نهائيا لانه البلاستيك مدوبل. هكا كيما العاده غادي نضرب شويه باش الا كانوا فراغات ما يبقاوش، ونعاود نحزم الجنيبات ونحيد الزائد ونغلفو بالالومنيوم. هنا ساليناهم بجوج، غادي نحطوهم فوق البرمه يتبخروا مده ديال 45 دقيقه على درجه حراره متوسطه البنات باش يكونوا جاهزين للتقديم. كما كتشوفوا البنات انا جبتهم الكسكاس وحيدتهم من الالومنيوم نفخوا. البنات كما عادتي ما كنصبرش، ما تسنيتهمش حتى يبردوا، قلت نحلهم تو دو سويت باقيين سخان. مي اكسبري بغيت نحلهم هما سخان باش تعرفوا باللي الوصفه كتجي ناجحه من اول استعمال. يعني تكوني عمرك خدمتي الكاشير منزلي الا استعملتي هاد الوصفه غادي يجيك ناجحه بزاف. هانتوما البنات غادي نحاول معاه لانه سخون كيبان لكم باللي واقف وثابت، ومن بعد على البلاستيك يعني ماشي لاصق في البلاستيك، يعني ما عندناش حتى شي حاجه اللي كانت في الخليط سائله باش غادي تخلي ديك النشا يهبط المفعول ديالها. كيبان لكم الزيتون في الجنيبات كيشهي كيما كتشوفوا كيخرج فاسيلمون، وكيبانوا دوك الزويتينات في الجنيبات وكيتقطعوا. شفتوا راه يبان لكم الدخان وانا ما كنصبرش تاني تيبرد، بغيت غير نبين لكم باللي كيجي واقف. هنا البنات نورمالمون تسنيوه يبرد، انا غير سبقت الحدث لانه عرفت راسي الا خليته حتى برد ما غلقاهش. انا البنات هنا خليته برد مازال وحاولت كنقطعو بالموس ديال المنشار. ايماجين يعني بالموس ديال المنشار وتيهبط ليا تنقطعو. كنحاول نقطعو رقيق بزاف باش يبان لكم باللي كيجي واقف وكيجي سوبل، يعني ما كيجيش كارم كي كنقولوا يعني تيتقطع ولا تيتهرس، تيجي غزال البنات. ولا غومارك اللي قلت لكم ديال الزيتون كما كتشوفوا ما كيجيش مشارجي بلاصه فيها بلاصه لا كيما اللي كنشريو. ماشي كله زيتون ما كيبقاش طبيعي، ما كيبقاش يبان قريب المصنع اللي كناخذو من برا. فهنا البنات كما كتشوفوا معايا ما قطعتوش حتى لتحت مي بون. هنا البنات كيزيد يبرد وكيزيد يزيان، يعني كل ما خليتيه يبرد كل ما هنا راه مازال ما بردش 100%. مي باش نكمل لكم لا فيديو كما كتشوفوا البنات كيجي كيجي لذيذ بزاف، والمذاق ديالو قريب للمصنع كما قلت لكم، ما كيجيش بعيد بزاف متبل بزاف. كاين اللي كيزيد معاه الكمون والتحميره وداكشي، انا كنفضل يبقى سكري كيجي لذيذ. انا غير نقول لكم بسلامه عليكم ونقول لكم جربوا هذا الكاشير، بما انه حنا مازالين في الدار فعلاش لا نبعدوا على الخرجات باش نمشيو نشريو هاد المواد، نصايبوها في الدار ديالنا منها استمتعوا بالوقت ديالنا.
بالنسبه للبنات ملي تجربوا هذه الوصفه بيان سور خليو لي التعاليق ديالكم باش نعرف كيفاش جاكم، و تري بيانتو الفيديو جديد ان شاء الله.